اي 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 اي، شوف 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 اخوتي، هي بانت لي شي لعيبان. هي والله الا باقا كتولد. هاي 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 هاي، شوف شي حاجة كتلمع صفرا. والله حتى اخوتي شي حاجة ناضيه. اليوم كده اموال تترعرع الاخوان. مرحبا بكم في فيديو جديد. وهذا الفيديو هذا عندنا تحدي، تحدي ليلي الاخوان كيف ما كتشوفوا ورايا في قصبة الودايه، وبالضبط هنا فين غادي نديتيكتيو في شاطئ الرباط اللي معروف قصبة الودايه. الجهاز الجديد اللي يولي معنا في الرحلات الاخوان هو بي بوينتر اكس بوينتر. هذا الاخوان حتى هو جاي ان شاء الله فيديوهات عليه، ترقبوا قادم الفيديوهات وما نطولش عليكم. غادي نبداو الرحلة ديالنا ونشوفوا لعل وعسى نطيحوا في شي حاجة في هذا التحدي هذا الليلي. الا كانت شي حسنه غادي نبارطاجيها معكم. الله يدير الخير الاخوان. ها هي اول ضريبة معايا هنا، غنشوفوا شنو هي. هذا الاخوان على 2 سنتيم. ها انتم شوفوا تبارك الله اكس بي بوينتر كي داير. اي شوف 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 اخوتي هنايا، شوف ها هي باقا هنايا الاخوان. ها هي ها هي ها هي الاخوان، هادي واقيلا شي غلاقه. ها انتم شفتوا الاخوان، غادي ندير الشمع. قطع الله يدير الخير، نتمنى من الله خير. هادي ثاني ضربه الاخوان على بعد 5 سنتيم. انتم الاخوان حفرنا نشوفوا واش باقا ولا طلعت. انتم اخوتي مازال في الحفرة، غنحفر على واحد شوية نزيد نغرق عليها. نشوفوا الاخوان دابا واش طلعت ولا مازال. والله الا مازال بالله. شوف اخوتي شحال غارقة، اكثر من 5 سنتيم، راه ولينا في 15 سنتيم. هانتوما شو، هانتوما من هنايا وهابط هابط هابط. ها الرسم ديال الحفرة الاخوان، راه طلعنا من الحفرة ولكن راه عرفتي شحال غارقة، راه مصيبة كحلة. هاي هاي والله القسم، راه بسم الله والله حتى اخوتي شي حاجة ناضيه بالله. هانتوما وقال شي كور يطولها. هانتوما شو شو تبارك الله. ها منين مقطع الاخوان، شو من هنا منين مقطع. اول ضريبة جواونا ما كان قطع، الله يدير الخير. اخوان رجعنا لكم بواحد الضربة جديدة، لعل وعسى تكون شي ضربه زويونه. لا لا الصداع عاوتاني اخوتي، هادوم ديال الباراسول اخوتي، قطع الله يدير الخير. ها هي فوق الهدف. ها هو شوف الاخوان بنادم شنو دافن. ها هانتوما الاخوان بنادم كلا بطاط سردين دفنها في الارض. عرفتي الا صورت لكم البحر مصيبة كحلة وحق الرب. هاي شوف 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 شنو هي هذا اخوتي. هذا حرف من ديال شي لعيبة، هذا حرف من ديال شي لعيبة. راه نشوفوا واش باقي الطريف ديالها. لا هذاك الطرف اللي كاين اخوتي. اخوان واحد الطريفة راه كانت معايا هنا في هاد الحفيره، راه طلعناه هنا. ها هي في هاد البلاصة هادي، غنشوفوها كاملين شنو هي، عمله ولا ما نعرف شنو هي. هانتوما شفتوا اخوتي، تسكت اصاحبي والله الا منين خدمتو اي عمله ولا شي حاجة لقيتها كيصوني عليها. هانتوما اخوتي شو عمله كي دايرة ولا ما نعرف شنو هي هادي، والله ما عرفتها. المهم تنغسلها ونبارطاجيها معكم اخوتي. ها واحد الضريبة جديدة معايا الاخوان هنا. هاي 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 شوف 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 اخوتي، هي بانت لي شي لعيبان. هي والله حتى عمله بالله. هاي شو الاخوان والله الا عمله. هانتوما هاي والله الا 100 ريال بسم الله. هادي جديدة اخوتي، يلا طايحة، هادي جديدة بسم الله. غنشوف نقلبوا عاوتاني والله حتى مازال. هاي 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 باقا كتولد، والله الا باقا كتولد. هاي درهم هادي، والله الا درهم. غنشوفوا يا ربي تكون مازال شي حاجة اخرى. والله حتى لا واقيلا بلاتي نحيد الباله. تحمست اخوتي قسما بالله الا تحمست بعد الفلوس، حيت راه تبارك الله هاد البي بوينت راه خيون راه مجهد تبارك الله. خوتي 6 دراهم من هاد الحفيره هادي وردموها والله يخلف والله يعمر. وانا واحد الضريبة معايا هنايا نحدوها بي بوينتر. هاهي كيف كتسمعوا الاخوان، هاهي معايا هنا، ولكن الرباقه غارقة واحد شوية، غنحفروا عليها ونجبدوها الاخوان. هاهي شي لعيبة هنايا، ويلا نخرجوا من لابلاج شو تاع الرباط، الإخوان؟ لا بلاج هاي. تاع الرباط مدينة. هاي هاي تسنى. شو الاخوان، وكان قطع الله يدير الخير. اخوان واحد الضريبة معنا اخرى. هادي على 1 سنتيم. نديرو ال pied pointeur ونشوفو شناهي الاخوان. ها هي هنايا، هادي سطحية 100%. ها هي هنايا، ها هي. شو الاخوان، دابا هاد الضربة هادي كتضرب بحال داك الشيء ال plaqueur وقطع. الله يدير الخير. اخوان، معنا واحد الضربة جديدة هنا، هادي بحال شكل العمله، هادي عطي بحال شكل العمله. نشعلو ال pied pointeur ونتاكدوا منها الاخوان. هاي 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 هاي، مع ضربتها مع بانت اخوتي. هادي درهم، حين الضربة من ديال هادي دايرة بحال شكل مخلطه ما بين حديد ونقره، فهمتوا الاخوان؟ كتضرب في 58 59، والدرهم الجديدة كتضرب بحال الحديد 12 15، فهمتوا الاخوان؟ وقطع، الله يدير الخير. اخوان، ها واحد الضريبة معنا جديدة هنا، ها هي هنايا. ها هو اليوم كيقول بني الالومنيوم اخوتي، قطع، الله يدير الخير. اخوان، ها واحد الضريبة من هاد الحفرة هادي، ها هي راه طلعنا من هاد الحفرة جبنا لهنا ونشوفوها ان شاء الله شنو هي. ها هي هنا اخوتي، ها هي شي حاجة مصديه، والله الا مصديه. شو الخوت. اخوان، صبت الودايه تبارك الله على جمالية بالليل، والاضاءة اللي في جنبات السور راه تبارك الله. وهاد السور اللي كتشوفوه الاخوان راه سور راه عنده واحد مئات السنين الاخوان، وتبارك الله راه كان حصن من الحصون في واحد الزمن، وراه نتوما عارفين البقية الاخوان. وقطع، الله يدير الخير. اخوان، هذه واحد الضريبة معنا جديده، عطية 59 60 stable، يا اما غلاقه يا اما شي درهم اخرى ان شاء الله. ها هي ها هي ها هي، يلا قلت لكم شي درهم اخرى ان شاء الله. ها هي الاخوان، شو ما كان قطع، الله يدير الخير. ها هي بنت الحرامات، ها هي ها هي اخوتي، شو حمقاتني والله الا حمقاتني. وجوج دراهم شو مصديه اخوتي، 2 دراهم مصديه، قطع، الله يدير الخير. اخوانا، واحد الضريبة معنا هنايا، هي هنايا معايا واحد الضريبة هنا، هذا راه شي لعيبة صغيرة وتقدر واقيلا تكون شي عمله الا ما خفت نكذب. ها هي هنا، ها هي ها هي، شو اخوتي 10 ريال ما كان قطع، الله يدير الخير. راه نشوفوا هذا الاخوان شنو تعطينا حتى هي. ها انتم الاخوان ديال نسكافيه. اجيو اخوتي نشوفوا هاد الضريبة هادي هنايا، ها هي هنا، هاي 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 وقيلا عمله، والله تا فلوس. ها هي اليوم كده اموال تترعرع الاخوان. ها هي درهم ولكن مصديه، هادي طايحة شي 3 ايام دابا، قطع، الله يدير الخير. اخوان، ها واحد الضريبة جديدة معنا هنايا، هاي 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 الشتا، هاي انا نجبدها لكم اخوتي. ها انتم والله الى اليوم الاموال تترعرع بالله، قطع، الله يدير الخير. اخوان، واحد الضريبة جديدة معنا هنا، هاي هنا الاخوان، هادي واقيلا شي حاجة الالومنيوم. هاي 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 غلاقه هادي، هاي شو اخوتي غلاقه، قطع، الله يدير الخير. هاي كاينه هنا واحد الضريبة، نقراو عليها واحد شوية ونشوف. ها انتم الاخوان ما كاين كلوا الكفن واحد قرب. ها انتم كلا سالا خشاه هنايا حفر ردم ودي، والله اخوتي لا العقلية ما يعرفوا. انتم الاخوان اللي مكتب لك ربي شي حاجة في الرزق، والله الا حطيتها ال pied pointeur بحال هكا. ها هي يلا، وهاد كاين الضريبة، ها هي الاخرى، ها هي شو الاخوان عمله هي، ها هي 30 ريال في بلاصة وحده، ونجيت نقلب لا تكون طايحة شي حاجة اخرى. 30 ريال اخوتي من هاد الحفيره هادي، قطع، الله يدير الخير. واحد الضريبة معنا الاخوان هنا عاوتاني، ها هي عطية هنا الاخوان، ها هي هذا الالومنيوم الزرق ديال داناب، قطع، الله يدير الخير. اخوان، واحد الضريبة معنا هنايا عاوتاني تحت واحد ال parasol كده، حمقاتني والله حتى حمقاتني. هاي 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 اخوتي، هاي شو هاديك شي 10 دراهم سمو، هاي هاي 10 دراهم اخوتي، شو كنقطع، الله يدير الخير. واحد الضريبة اخرى معنا الاخوان هنا، نشوفو شناهي ونتمناو من الله. ها هو شو اخوتي فيلم ديال البنات، طال الله يدير الخير. وانا واحد الضريبة معنا هنايا جديدة اخرى. اي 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 هاي شو مويله كاين، قطع الله يدير الخير. ها واحد الضريبة اخرى عاوتاني هنا، هادي غير هنايا، هادي تكون سطحية اخوتي، هاي غلاقه. شوف قطع الله يدير الخير. اخوان هذه هي الاجواء ديال شاطئ الرباط او شاطئ القصبة الودايه. المهم كيف ما كتشوفوا الاخوان تبارك الله راه البحر ساقل دابا. وهذه الاخوان هي الحصيلة اليوم كيف ما كتشوفوا معنا هنا العديد من المتلاشيات، وهنايا كاين هاد الباسوره هذه، وعندنا هنا 2 دراهم، وهنا مجموع ديال الدراهم عندنا 7 دراهم زائد هاد الدراهم هادي 2 عشراوات هي 8 دراهم، وعندي هاد 2 10 دراهمات هي 20 درهم، وهادي 25 درهم. نقولوا ال total عندنا اخوتي هنا واحد 38 درهم. وعاد هاد القلاده هادي الجميلة اللي عجبتنا الاخوان الصراحة اخوان. المهم حتى لهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الحلقة، وكيف ما شفتوا معنا الحصيلة تبارك الله راه جميلة جدا. وحتى لهنا نتمنى تكونوا في صحة جيدة، وحتى الفيديو قادم ان شاء الله، وتهلاو ليا في راسكم وتهلاو.